السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين. اليوم درت لكم كما تشوفوا درت لكم زفيطي حار حار تاع برد وتاع ينحي la grippe. شوفوا كيفاش جاني. اول تجربه ليا، وراتولي هذا لوستي professionnelle فيه، يجيها بزاف شباب. قلت وعلاش ما نشاركوش معاكم خياتي. ورات لي la recette وراني جيت نوريها لكم خياتي. كيما راكم تشوفوا هنايا درت السميد رطب مع الملح، وهنايا عبرت 5 كيسان تاع سميد رطب، في كل كاس درت مغرف تاع زيت، ودرت كمية تاع الملح. هذيك العجينة نلمها غير بالماء عادي. هنا في la sauce تاعي كيما راكم تشوفوا هنا درت كمية تاع الطوماطيش، درت 4 حبات كبار، درت فلفل حار كيما راكم تشوفوا، درت هنا 6 قرونه فلفل حار، 2 ريسان تاع الثوم، كمية تاع فلفل قناوه داك الحار، ربطه قزبر، مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع باطا، عكري حلو والملح كيما راكم تشوفوا. دوكا هذو الخضرة كامل نشويها فوق النار، ودوك نعاود نولي معكم نخدموا العجينة تاعنا. هنا العجينة كما قلت لكم في كل كاس تاع السميد رطب درت مغرف تاع زيت، كاينه اللي يديروا كاينه ما يديروش، دوك كل واحد والطريقة تاعو في الصفيطي. ونلم العجينة تاعي عادي كيما الكسرة كيما راكم تشوفوا. من جهة ثانية راني دايرة الخضرة تاعي، هذيك الطوماطيش والفلفل والثوم نديرهم ينشواو فوق. شوفوا كاينه اللي يديروا في الطاجين تاع الطين، تحطي فوقو هذيك الطوماطيش والفلفل تحطيها تنشوى، طاجين تاع الطين ولا تاع الحديد تنشوى normal ولا فوق النار عادي. هنا لميت العجينة، نعجنها شوية كيما الكسرة. دوك كيما قلت لكم كل واحد والطريقة تاعو في الطياب. دوك كاينه اللي الكسرة هذه، كاينه اللي ما يديرلهاش الزيت، كاينه اللي ما يعجنهاش يلمها قباله ويطيبها، كل واحد وكيفاش. وراني درت الطاجين تاعي يسخن، نقطعها دويرات صغار، وكيما الكسرة ما نديرهاش رقيقه بزاف، نديرها مليحة، وما في طيابها ما تحبش تطيب بزاف، طيب شوية، ما نحمروهاش مليح، طيب كشغل صفرة مفوره كيما نقولوا. هنا نلم الخبزات كيما الكسرة. دوكا خياتي اللي حبوا الوصفة اللي حبيتوها قولوا لي في ال commentaire، ولا واش من حاجة اللي راكو حابين نشاركها معاكم قولوا لي ان شاء الله، كما قال نلبي لكم الطلب تاعكم خياتي. هنا الفلفل تاعي، هذا حار ثاني راني نشوي فيه. ونجيب لهنا الكسرة تاعي نبدا نحل ونطيب. اكلات كيما هادو يجو حارين يوالمو غير في البرودة وتكون الشتا. النهار اللي طيبناهم كانت شوية برودة. كما كتشوفوا هنايا شويت ثاني الطوماطيش، قلت لكم طيبناها كانت البرودة وكانت شوية شتا، وجاو هذاك النهار الضياف عمات راجلي جاو حضروا كلاو معانا كما كتشوفوا. صوالح كيما هذو الاكلات التقليدية، زفيطيش خاشخ، هذو كامل لازم لهم يحبوا اللمة. هناني الفلفل والثوم هذاك والطوماطيش شويتهم ونقيتهم، نحيت لهم القشور. الطوماطيش نحيت لها هذيك القشرة، même الفلفل نقيته والثوم. وهذاك الحار، بالماء تاعو هكاك نرحيه بالبغا، هذا مانيش راح نديرو كامل. زدت له هنا مغرف تاع الطوماطيش هذيك كبيرة، قلت لكم مانيش راح نديرو كامل. دوك انا كي نرحي هذيك الطوماطيش والفلفل الحار هذا ندير غير بالعقل على حسب الحرور اللي حبيتوه نتوما. دوك تشوفوا كيفاش نخدمو. ومن بعد هنا نحكم هذيك الطوماطيش نعاود نرحيها في ال hachoir. دوك تشوفوا رحيتها كامل في ال hachoir، ومن بعد نديرها في الطنجره، نعاود نديرها طيب، parce que هنايا الخضرة كيما نقولوا طوماطيش هذه راهي مشوية غير من الفوق، ماهيش طايبه حتى للداخل. شوفوا هنا رحيتها كامل، ما تخليت شوية la sauce هذيك، وزدت فوق هذيك الربطه تاع القزبر. الربطه ما درتهاش كامل، نقصت غير شوية باش نزين من الفوق. رحيتها مع هذيك الطوماطيش والفلفل. بالمناسبة خياتي انا راني ندير في المجهودات تاعي، نحط لكم الوصفات، حاجة اللي هي نفيدكم معايا خياتي. دوكا نتوما ثاني فرحوني، ديروا لي j'aime خياتي هكا باش يطلع الفيديو تاعي، وديروا لي les commentaires اللي طلعوا ال moral كما قال يشجعوني باش نكثر لكم الوصفات ان شاء الله خياتي. وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الوصفات اللي راني نحط فيهم خياتي. واللي حبت اي حاجة، كش ما حبيتو، كش اكله، كش عفسه، قولوا لي في ال commentaire، وانا ان شاء الله نلبي لكم الطلب تاعكم. هنايا قلت لكم نعاودو نولوا للطبق تاعنا. درت في الطنجره زدت الملح والعكري، ودرت شوية زيت زيتون. زيت زيتون يطفي شوية الحرور. هنا مازال ما درتش هذاك الحار اللي رحيته مع الماء. شوفوا راني جاية دايرة من جهة ثانية، يعني دايرة الكسرونه فيها شوية ما سخون. on sait jamais الا نشفت لكم هذيك la sauce كنتو مخصوصين ما باش ما تمرقوش بالماء بارد، مرقوا قباله بالماء سخون. شوفوا راهي تشهي هذيك المرقه، والمرقه ما تحبش تجي خفيفة، تحب تجي شوية ثقيلة كيما كنتو تشوفوا هنايا طيب شوية. ومن بعد نرميو هذيك الفلفل اللي رحيته مع الماء. كيما قلت لكم ديروا الكمية تاع الحرور اللي راكو حابينها نتوما، الا حبيتو حار بزاف ديروا، والا حبيتو شوية ما تكثروش خياتي. من بعد هنايا راني ضفت شوية ما سخون، وهذيك الكسرة اللي طيبناها تحب وهي سخونة تقطعوها تفتوها وتخدموا بها. نغطي لها ونقص لها كامل ونخليها تطيب في غرضها. هنا كما قلت لكم جاو ضياف عمات راجلي، ايا قلت لهم ارواحوا تاكلوا معانا. كما قلت لكم الصوالح كيما هادو يحبوا اللمة. جاو مساكن، شوفوا جاو ضياف عاشوا يخدموا، قلت لهم ادخلوا فتوا معنا شوية. والكسرة ما ديروهاش كامل، ديروا غير بالعقل على حسب لاصوص. قطعنا هذيك الكسرة كيما راكم تشوفوا، قطعناها صغيرة، درتها في المهراز وبديت نضيف في هذيك لاصوص غير بالعقل، ونحكموا بالمهراز كيما راكم تشوفوا، نقعدوا نهرسوا في هذيك الكسرة. دوك نقعدوا نضيفوا في هذيك لاصوص حتى تتهرس كامل هذيك الكسرة، تتشمخ. دوك نتوما كيفاش حبيتوها، تحبوها شوية جارية هذيك الزفيطي، تحبوه شوية ناشف هو يجي شوية جاري. انا درته مليح ماشي جاري بزاف وماشي ناشف كيما كنتو تشوفوا. شوفوا خياتي هنايا الزفيطي تاعي راه وجد كيما تشوفوا، لازم له اللبينه، هو حار لازم اللبن اللي يطفي الحار. درت له من الفوق القزبر، يحب الحشيش القزبر. زدت درت له شوية زيت زيتون من الفوق. كما تشوفوا جا بزاف بنين وجا يشهي. وإلا عجبكم خياتي ديروا لي j'aime وديروا لي commentaire، ونتلاقاو ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.